مفيش حاجه ببلاش، بس في حاجه ارخص من قعدتك على القهوه وهتغير جسمك للابد، هتخليك ما تحتاجش مدرب طول حياتك. يعني نزلت لك كتاب هيعلمك ازاي تصمم برنامج تدريبي لنفسك، ازاي تصمم نظام غذائي لنفسك، ازاي تعدل على البرنامج التدريبي الخاص بيك، ايه اهم الفيتامينات والمعادن اللي جسمك محتاجها، ايه اهم المكملات الغذائيه اللي تستخدمها اثناء التنشيف واثناء الضخامه. كمان ضفت لك كورس للتنشيف سعره رخيص عشان الناس اللي مش قادره انها تشتري حاجات غاليه، كورس فعال وقوي وامن بدون اي مخاطر. يعني لو انت شخص بتخس او شخص عايز تنشف هينفعك في الحالتين، لان طبعا في فرق ما بين التنشيف وما بين التخسيس، بس عموما هو ينفعك في الحالتين. طبعا كاتبه لك بجرعاته وبطريقه استخدامه وكل حاجه. ضفت لك برامج تدريبيه جاهزه بحيث لو انت شخص مش حابب تتعب دماغك وتقرا كل المحتوى اللي موجود في الكتاب او انك تشوف الفيديوهات اللي متصوره، ده غير ان الكتاب بيتحدث لمده 6 شهور، كل ده ب 700 جنيه. يعني حرفيا انت مش بتدفع فلوس ولا حاجه، ارخص من قعدتك على القهوه. تيجي انت بقى بكل بجاحه تروح داخل بعت لي رساله على الخاص، انا عايز وعايز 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 وعايز، اجي انا اعرض على حضرتك اقول لك اللي حضرتك عايزه ده حاجه مخصوص ليك انت، فدي ليها مقابل، الباقه 3 شهور كذا، الباقه 6 شهور كذا، الباقه السنه كذا، وببدا اعرض عليك الحاجات اللي موجوده عندي المتوفره عندي او الباقات اللي شغاله. فبتزعل سعادتك، بتيجي تزعل اللي هو ايه ده، هتاخد مني فلوس؟ هاخد منك فلوس. ايوه هاخد منك فلوس تاني، ما هو اصل انا ما بنزلش اجيب اكلي اللي باكله عشان اتمرن، ما بنزلش اقول له اديني الحاجه بالحب. يعني لا تعليق بصراحه على اي حاجه من اللي انتم بتقولوها دي، لا تعليق. ومحدش يخش لي في حته اصل الدنيا غاليه والظروف صعبه وكل الكلام ده، لاني قلتها في فيديو قبل كده وهقولها لك تاني في الفيديو ده. لو انت معكش تدفع لمدرب، لا هيكون معاك تجيب اكل التمرين ولا هيكون معاك انك تدفع اشتراك الجيم، فما تجيش تبيع لي لانها مش هتاكل معايا. في ناس بتفهم بقى اللي هو لا ده مغرور، لا ده مش عارف ايه. افهم زي ما تفهم، اللي دماغك تجيبك ليه افهمه ولا هيشغلني. سيبك من الكلام ده كله، ما بياكلش معايا. برضو من ضمن الحاجات الرخمه انك تلاقي حد عمال يبعت لك فانت مش عايز ترد عليه عشان يعني خلاص انا عرضت، انا شغلي 1 2 3 عايز حاجه مخصوص في باقه كذا وباقه كذا. لا، انت عمال بتبعت لي في شات في شات في شات وانا بردش عليك، فتبعت لي علامه استفهام. طب ارد عليك اقول لك ايه تاني؟ وبعدين بتبعت لي علامه استفهام ليه؟ شغال عندكم في البيت؟ انا مش هرد عليك برضه. حضرتك عايز حاجه مجانيه، نزلت لك برامج تدريبيه مجانيه، 5 برامج تدريبيه نازلين موجودين على السوشيال ميديا كلها، ادخل اختار البرنامج اللي يناسبك، ما عنديش اي مشكله خالص. نزلت لك حاجه مجانا فخلاص دي حاجه مجانا مفيش فيها كلام. انما هتدخل تطلب حاجه مخصوص مجانا، ده مش هيحصل، يعني لا حصل ولا هيحصل. خدها قاعده كده عني انا بالذات. يا عم انا هعمل لك الحاجات اللي انت محتاجها دي مجانا طالما انت عايز برنامج خاص بيك انت مجانا، بس عايزك تقول لي على سبب مقنع اقوله للناس المشتركه ودافعه فلوس. اقول لهم ايه؟ قول لي على سبب مقنع اقوله لهم. يعني اقول لهم مثلا انت كنت مضايقني، انا ما حدش بيضايقني في حياتي، اقول لهم ايه بقى؟ قول لي على حاجه اقولها لهم. هيرد واحد يقول لي طب ما انت مش لازم تقول للناس. لا، ما عنديش منه. انا بشوف من اوسخ حاجه ممكن البني ادم يعملها، اوسخ حاجه وده بني ادم وسخ اللي يعمل الحركه دي، ان انا اكون باخد فلوس من عميل عشان اوفر له حاجه مخصوص واروح لعميل تاني اديها له مجانا. فانا بشوف ان دي حركه وسخه، والبني ادم اللي عمل الموضوع ده بني ادم وسخ، الا لو في افاده تانية، يعني الشخص بيعمل حاجه مقابل حاجه والكلام ده، وانا ما بعملش الكلام ده. يعني ايه؟ يعني انا محتاج خدمه بدفع سعر الخدمه، وانت محتاج خدمه هتدفع سعر الخدمه. يعني ما بخشش جو مواعيدات اللي هو ايه اعمل لي كذا واعمل لك كذا، لا ما عنديش منه. موضوع المواعيدات ده خلاص انتهى من زمان، ولذلك اخترعوا الفلوس. اتمنى كده تكون الرساله وصلت. محدش يدخل يطلب حاجه مجانا، لاني ما بقدمش حاجه مجانا لحد طالما حاجه مخصوص. انت مش احسن من الناس اللي بتدفع ايا كنت مين، وقسما بالله لو مين عايز خدمه لو ما دفعت ثمنها ما هقدمها له، عشان بس تكون متفقين على حاجه زي كده. انا عايز اقول لك على حاجه بمناسبه الموضوع ده. لو انت بتدور على السعر الرخيص، قلت لك في فيديوهات كتير جدا، في ناس بتمرن اونلاين ب 200 جنيه 4 شهور، مش 3 4. انا ما عنديش منه. اقل باقه تدريب اونلاين عندي ب 3000 جنيه 3 شهور. احنا عملنا باقات كتير مختلفه تساعد ناس كتير. نزلت لك كتاب 700 جنيه تدفعهم مره واحده في حياتك، مرن نفسك للابد. ما اشتريتوش. انت حابب تدفع كل 3 شهور؟ طب يا حبيبي تعالى. عايز تدفع كل 3 شهور؟ عايز ما تتعبش نفسك؟ حضرتك معكش ما يلزمكش. حلوه الصيغه دي بقى يا جاحد. عايز وانت نام في بيتكو على بطنك تبعت لي رساله كده تقول لي انا عايز برنامج متكامل خاص بيا انا، او ما انا اقعد 8 ساعات اشتغل على البرنامج عشان اهديلك برنامج انت هديه يا جاحد؟ طب ليه؟ عشان ايه؟ طب انت مثلا كاسر عيني مضايقني بحاجه؟ طب ايه؟ طيب والله العظيم والله العظيم انا نفسي
نفسي وامنية حياتي ان يبقى عندي ربع البجاحة اللي عندكم دي، ربعها بس، وحق لا اله الا الله في 30 يوم لحياتي تتغير 360 درجة فوق مما تتخيل. انا عايز اقول لك ان بعدها انا همسح السوشيال ميديا كلها اصلا. وانتوا بتفكروا ازاي يا جدعان؟ بص يا حبيبي، انا اتعودت على حاجة صغيرة جدا في حياتي هقولها لك يمكن تفيدك. اتعودت ان لما احتاج حاجة اشتغل ليل ونهار لحد ما اجيب الحاجة دي. انا واحد ما بعرفش اروح اجيب حاجات بالقسط، ما بعرفش الناس تبقى مديناني، انا ما بعرفش. معايا تمن الحاجة بجيبها، معيش تمنها ما بجيبهاش. ده مش تقليل من حد، بس انا بعرفك الشخص اللي قدامك ايه.